بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. واش راكم البنات؟ واش حوالكم؟ صحة رمضانكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وجمعة طيبة ان شاء الله. Déjà رانا اليوم normalement تاسع في رمضان. شوفوا يعني رمضان في ساعة راه يعقب، الوقت في ساعة راه يجري. يسعدوا لي صاموا وقاموا يعني ودعاو، يعني وكما نقولوا استغل الشهر هذا يعني في الحوايج المليحه ان شاء الله. المهم البنات كالعادة والعوايد نحب ندير لكم les vidéos هذو juste هكذا باش اخي قلت لكم باش نمد لكم افكار، مثلا واش طيبي واش ديري. كاينه اللي تحير لها واش طيب، كاينه اللي تحب تخمم واش طيب، كاين حتى اللي تعيط لخوتها في التليفون، تعيط صاحبتها تقول شيخي عليا اليوم واش ندير. بصح كي تشوفوا هكذا les vidéos هكذا في اليوتيوب تهزوا فكرة. وكما قلت لكم انا ما نحبش ندير طريقه التقديم، ماشي تقديم عفوا، طريقه التحضير، لانه اولا ياخذ لي وقت كبير التصوير، وثانيتهم ما كانش اللي ما تعرفش دير زيتون ولا ما تعرفش دير روز ولا ما تعرفش دير دولما ولا ما تعرفش دير شطيطحه ولا كامل على بالي تعرفوا ديروا، على بالي كامل شاطرات. يعني الغرض من les vidéos تاعي juste يعني كيما نقولوا فكرة، يعني واش طيبي واش ديري، ولا طريقه التقديم، ولا يعني تنسيق الطاولة، ولا يعني هكذا، même باش نبعث لكم شوية تاع l'énergie، طاقة ايجابية. هذا ما كان. كيما تعرفوني يعني انا صريحه ما نكذبش عليكم، انا نوض ندير لكم طريقه التحضير ولا غير ياخذ الوقت بزاف وهي راهي باينة ها وراهي les épices باينين ها وراهم، والحاجة هذيك باينة ها وراهي. لا انا نوض يعني كيما نقولوا نطول في الفيديو. وهذو تاع اليوتيوب يدير لكم طريقه التقديم، طريقه التحضير، ومنها هي راهي كيف كيف، شوية بصله شوية ثوم شوية فلفل كحل شوية ديك شوية معدنوس، باينة ها وراهي. هما juste برك باش يجيبوا المشاهدات وباش انني نشوف في اليوتيوب نفس الوصفات تاع العام اللي فات والعام اللي فات وتاع ذاك، يعاودوا فيهم برك، يغيروا شوية برك تاع هذه طريقه التقديم برك، يغيروا في طريقه التقديم. هذا ما كان. البطاطا يديروها مدورة ولا يديروها طويلة ولا ما على باليش، مع طرف الدجاج يرحيوه يقليوه، يعني طريقه التقديم برك هي اللي تختلف، وبالتالي كما نقولوا الطبخة تكون هي هي. هذه هي. تسمى قلت لكم انا نحب فقط نوري لكم، نعطي لكم فكرة فقط واش مثلا واش ديروا كل شيء. هذه هي. وعلى بالي كامل راكم فحلات وكلكم طيبوا وراكم ديروا، يعني راهي الناس كل surtout في رمضان الناس كل تقضي مليح، الناس كل تشري الفرامج تشري اللحم تشري الدجاج، يعني هذه هي. وفي نفس الوقت نحب نوري لكم البساطة، يعني انا مانيش ندير في حوايج كبار، طباهج كبار، عادي شوربة جواز بيتزا ولا بوراك، المهم حويجات عادي برك normal، الحمد لله ولك الحمد وبسم الله. يعني مانيش ندير في حوايج كبار، يعني حوايج بسيطة سهلة. هذه هي باش تدو افكار. المهم البنات هنا كنت وريت لكم الطاولة الاولى، راكم شفتوها كيفاش حطيتها، كيفاش نسقتها، كيفاش المواعن اللي حطيتهم، حوايج عادي شوربة جواز كما كنتوا تشوفوا، كل نهار ومكتوبه، كل نهار واش ندير. هذه هي. المهم نحط الطابله تاعي نستفها نعدلها، نحط مواعناتي، اللي عندها مواعن هكذا تحطي، عندك مواعن حطي، سوايع ديري كيما انا سوايع ندير ال blanc، سوايع ندير ال rose، سوايع ندير هذوك ال bleu، سوايع ندير noir. نحب نبدل المواعن، يعني هكذا نحب نشوف الطابله تاعي دائما مستفه، دائما معدوله هكذا. يعني كيما تجبديش مواعنك في هذا الشهر وما تتقلشيش وقتاش راح تجبديهم، يعني لازم تجبدي مواعنك. عندك كيسان باهين تجبديهم، عندك مغارف باهين تجبديهم، عندك طباسه باهين تجبديهم. علاش تخبيو؟ ما تخبيو، اجبدوا، même في سير الايام اجبدوا، مش غير في رمضان اجبدوا. ولكن في رمضان كيما نقولوا هو شهر فضيل وشهر عزيز ويجي خطره في العام، نحبوا يعني كيما نقولوا نكبروا بهذا الشهر، ونحبوا كيما نقولوا الشهر هذا يعني صح مميز على باقي الاشهر، يعني هذه هي. المهم قلت لكم هنا صورت لكم بعض الاطباق اللي كنت طيبتها هذه الايامات، يعني دولما روز، شطيطحه كما كنتوا تشوفوا، يعني صورت لكم فقط. كنت راح ندير فيديو يعني بلا هضره، يعني غير بموسيقى ولا، mais قلت معليش نطلع على الحباب اللي يحبوني، على الناس اللي يحبوني، الناس اللي يتبعوني، الناس اللي راكم تخلوا لي des messages، يعني des commentaires باهيين، نحبكم كامل وربي يخليكم كامل ان شاء الله. هذه هي كما راكم تشوفوا. يعني قلت لكم التواضع والبساطه في الطاولات تاعي، وشيوا كاين التنسيق وكاين النظام وكاين البنه. المهم في البنه ثاني كي طيبي حاجة، اما خير تروحي طيبي ما على باليش. شوربة و deuxième plat، كيما نقولوا ديرهم الله الله، دوزنيهم مليح وتقليهم مليح، وكيما نقولوا وديريهم مليح يجوا بنان، ولا تروحي ديري طابله معمره. كاين خونا شفتهم في اليوتيوب يديروا طاويلات معمرين من كل حاجه، بصح ما فهمتش انا هذو est-ce que راح ياكلوهم اكل، ولا est-ce que راهي كاينه البنه، ولا مرا، ولا غير يعني معليش هاي غير شوي شربه وشوي جواز وشوي بيتزا، ولا غير توقف عليهم عشية complet مع دوك الماعن وكلش يعني، ولا غير ربي يقدرنا. هذا ما كان. المهم البنات، ان شاء الله يكون عجبكم la vidéo تاع اليوم، وديتو شوية افكار في التقديمات، شوية افكار واش طيبت يعني هكذا. ان شاء الله يكون عجبكم واش طيبت هاد الايامات. ما صورتش كلش يعني، انا صورت لكم شوي شوي برك هكذا. ما تنساوش البنات، خليوا لي تعليق وديروا j'aime، وكذلك ما تنساوش تدعيوا الامي بالرحمة والابي بالرحمة وكل الاموات، ربي يرحمهم ان شاء الله ويغفر لهم في هذه الايام المباركة. نحيي كل الناس اللي حبوني، الناس اللي يتبعوني، خوتي خواتاتي، ربي يهنينا ان شاء الله كامل اجمعين. نحيي خواتاتي كذلك كامل، كل وحده باسمها. كيما راكم تشوفوا يعني، انا كنت انا اختي دائما في الليل غير تخلص الفطور تبعث لي هي واش دارت، وانا نبعث لها انا واش درت، ضروري نبعثوا لبعضنا انا وخواتاتي واش درنا واش طيبنا. هذه هي تهز فكرة من عندي وانا نهز فكرة من عندها، وناخذ الفكرة تاع اختي والله هذا كان نديرها في اليوتيوب. هذه هي. المهم الصحة ولهنا، هذا مكان، وصحة فطوركم، وانتهلاو في روحكم حبيباتي، مع السلامه.